شارف تشتت وانطوى وانحدار. يلا دخيلك من العثرات والدحدرة، الأرض سجن انفرادي والطواري حصار والضيق محتل، والأضلاع مستعمرة. أدركني الليل وأنا هارب من النهار، واحكم علي الوثاق وتمت السيطرة. في ظل حلكة سواده ما لحقني بوار، زبنت مزبان ذيب من فوق راسه اقهره. اقهره. مامور الشمس غير التهلكة والدوار، ومامور الليل غير الستر والمغفرة. يلا بحظ ما يجعلنا نجامل صغار، ولا نصغر كبير، ولا نغط اسفره، ولا ندور عذار، ولا نسوق العذار. الاعتذار انكسار الا على مقدره، ولا نسوم الوجيه الا الشباب نار. الوقت ما عاد بقى للوجيه اثمره، يا ما تهيأ مع الاجواد ثم السدار. تنشق وخنت البارود من معبرة، ما هو بحسب الشفوف ولا حسب الاختيار. ان جاك وجهه لا تتباطى مجي ظهره، تندخنت واضرمت نار وتقافت شرار. نفوس الاجواد عوده والزمن مبخره، الله يطول عمار ولا يطول عمار. الميمنة ميمنه والميسره ميسرة، ما يستوي الخف مهما حاولوا بالفقار. لو تستوي جر والعرافه للمقبرة. للمقبره. لا تنشدون العجم عن متعبين المهار، تنشدوا عبس عن داحس وعن عنتره. هل يا كتب ربي امر على المخاليق صار، ان يعطي بنشكره وان يمنعه بنشكره. بنشكره. ما تمت الحيدره واللي معه ذو الفقار، واستملك معاوية واللي معاه اشعاره. غنيمة في مذلة ما تعد انتصار، تغضب عيال الرجل ترضي عياله المرة. المرة. وهزيمة في معزة ما تعد انكسار، شف كم شهيد طغى كاده على عنبره. تقتل عزوم الحرارة بدم بارد، وحار الحاجة المقبلة والفزعه المدبره.